L'équipe، السلام عليكم، ان شاء الله مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ماشي فيديو، اليوم باذن الله vlog. درنا فيها rassemblement ما بين شغل حنا في حنا entre amis وكاع. هيا نسينا السبت، صح نسينا السبت. هيا قلت لكم دوكا رانا في l'autoroute، رانا رايحين وين مالفين نديرو les vidéos، تما في براقي باش نديرو فيديو ان شاء الله. انا مع جماعة هاوليك شوف هذه على بالي باللي ماشي دائما تشوفوها. شوف نجيبوها معنا. المهم وصلنا قارينا ريحنا ورانا مع خونا. شكون خونا؟ خونا عماد Algerian Tuning Family. وهنا تحبس Algerian Tuning Family، وهنا تحبس. ويا حبيبي ريقلي معلمي، مرحبا بك عماد ويعطيك الصحة كي organisé ت لنا. ان شاء الله يكون عجبكم برك الحال. بيناتنا كاش غاشي بزاف justement، حنا في حنا هكذا انا حن programmer لكم meeting واحد اخر يكون كبير على هدايا و mieux organisé ان شاء الله، mieux organisé، ونبعث لكم des invitations ان شاء الله، ويكونوا في انستغرام وفيسبوك. نخلي لكم انستغرام تحت تاع la page تاع خونا عماد، نخلي لكم فيسبوك كيف كيف Algerian Tuning Family، وانستغرام تاعي انيس DZ Cars. وما تنساش دير j'aime، abonner، commenter اذا ماكش m'abonné. ما برك عليا parce que معروفة في la page، à chaque fois ندير وشنو تبلوكا. لا راح كمل راح. à chaque fois ندير meeting نعيط لكم كاع، واليوم ما عيط لكمش كاع. الله يبارك، عندنا كما يقول لك طوموبيلات شابين، ربي يبارك. هاي شو عماد، هاي نبداو. واش عندنا هنايا؟ Bon سكودا VRS. الله يبارك. شوف زينو، شوف كيفاش حيبدا يمسح، كيفاش قلت له شو زينو كيفاش حيبدا يمسح كذا. الله يبارك. هذه هي البولو اللي جوزناها، درنا لها فيديو وشنو زاد لها شوية صوالح. ارواحي ما حكي لنا زينو، هاي على بزاف صوالح احكي لنا. واش راك زينو؟ Ça va لاباس مليح؟ يعني صوالح bon كيما عندك لازم تحتها راني monté لها تاع 220، تسمى واش راني حاطها تسمى فيها merci beaucoup، تسمى فيها la prise لداخل الطوموبيل. فيها la prise، تحب نديرو تيليفزيون، تحب نديرو climatiseur. Oui ان شاء الله من تحت ان شاء الله ان شاء الله. شي فوق هيك مليك مخبيه. هبط زيد لتحت تحت. Oui طاح مليك تبان transportateur développer 16 فولت يرجعوا 220. تسمى تحب دير camping هنا normal. شيكور انا عندي عن بالي واحد العفسة راهي اي من تحت. بابا هاي شوف، هاي بارك ما شاء الله. يا عمو عيط لك. شو صاحبي الصغير، عطاونا الله يحفظك خويا. الله يبارك ما شاء الله. ويتبدلوا زينو، يتبدلوا ب l'application ولا بال télécommande كيما تحب. D'accord très bien. قلنا خونا زينو زاد بدل لها les ressorts. Les ressorts oui بدلناهم، عندنا هادو هابطين خطر فيهم واحد. D'accord ما شاء الله. Les sorties كبرناهم اكثر باش نعمروا ال vide هذا ما شاء الله. و l'éclairage هذا هكذا كيفاش؟ هذا كيتبدل les couleurs تاعو كيما تحب. انت جبتو وانت مونطيتو. كلش les détails كاع في كلش ما شاء الله. مالك هذا هو هو اللي خدمها. ربي يبارك. كيما على بالكم بلي زينو عنده page تاع بولو، اسمها ال page؟ فولكس Team Algeria. فولكس Team Algeria ما شاء الله. مالك هو اللي انت اللي مونطيت ال électricien تاعنا. شيكور الله يبارك، ça fait plaisir ما شاء الله، ربي يبارك. الله يبارك. مامو هاكا نديروا لها فيديو زين، هاكا نديروا لها فيديو في الليل تزيد يولي يبان حاجة واحدة اخرى هاكا، والله غير حاجة واحدة اخرى. كما قلت لكم صحاب les بولو راه من لهنا بقوة، ربي يبارك ما شاء الله. حبيبي عم دارين remarqué عندهم groupe بزاف شباب، شباب ما شاء الله، respectueux، راسهم طيبين toujours. ومن بعد كما قال لك، ومن بعد ما شاء الله، ومن بعد واش عندنا؟ رونو من الالمان للرونو Sport ما شاء الله. Clio 2 RS swap moteur 2 RS turbo، ربي يبارك. عندنا لهنايا هذه تاع المعلم. شكون؟ نقولوا مولاها شكون ولا ما نقولوش شكون مولاها؟ شكون؟ امين. هذه امين Pro Inox، ربي يبارك ما شاء الله. عندك لهنا Clio 2 RS واحدة اخرى، هذه اللي جوزناها درنا لها فيديو، ربي يبارك. Clio 3 RS 206 تاع خونا اسحاق، هذه باب شفيتو لها شوية ما شاء الله. Bon واش عندنا تاني كله هنا؟ دوك نروحوا لكم ال côté اللي منا شوية. 308 GTI 2018 تاع نبيل، ربي يبارك. شي ماشية نقية. ما شاء الله شابه. ايضا عندنا édition، ربي يبارك، عندنا édition واحدة اخرى. لا غير معلم طفل هذا. شيكور عبدو، السلام عليكم. هايا منين نبداو؟ نبداو هنا، وراو معانا اليوم خونا نبيل. واش راك؟ Ça va؟ لاباس؟ راك مليح؟ ما شاء الله. كاش ما تخصكم عفسه جوزوا ليه يليق لكم السير بالضمانه، عينيا مغلوقين. صحيتو. OK. واش عندنا في ال côté اللي منا؟ Alors هذا côté تاعي حبيبي. côté تاعي؟ Côté تاعي انا. تاعنا. ايه فياجي حبيبي. فياجي. صحيت حبيبي. اتفق العرب على يتفقوا. Bon عندنا Octavia VRS. Octavia VRS اللي جوزناها. عندنا 7 R GTD، عندنا Cupra MP 2008، ربي يبارك. هذه فيها طرق شابه اخويا. الدخلة الاسطورية. عندنا هذه فيها réproc. Réproc واعرة، بالكم في اللي كيكون الدور. هذا واش نقول لكم. عندنا جولف 7 GT Club Sport اللي درنا لها فيديو، تفصح واعر ولا غير واعر. عندنا Cupra وجماعة الخير. السلام عليكم. دقيقة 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 دقيقة، لا لا اصبر اصبر دقيقة. اسحاق هو الاول، هذا هو القتال اللي درت معاه فيديو. اسحاق شفت كيف ربحت عليه، ربحت عليه. شفالها 5 juillet 106 الحمراء. 10 على 10 صاحبي. رجال برجال. لا حبيبي ما نحبش عليه، ما نحبش ليه الدرجة. وصحاب اسمهم هذوك اللي يديروا les stories. ما درنا والو. ماشي هنا ماشي هنا ماشي هنا. عندنا T-Max اخونا دحمان، ربي يبارك. ماهوش البيع. ما شاء الله. هاي هاي يقول لكم الدنا باينة بلي باينة باينة حبيبي. الله يبارك. RS 3، ربي يبارك ما شاء الله. وهذه عيمات كيفاه؟ RS 3 هذه ثاني. RS 3 ما شاء الله ربي يبارك. عندنا l'S 3 تاع خونا الياس، l'S 3 تاع خونا الياس. 7 R اللي درنا لها فيديو غير كيما. وش بيهم؟ لازم. ما شاء الله ربي يبارك. عندنا édition 35 ما شاء الله. عندنا édition 35. شكون هذا؟ ما شفتش. هذا هو وزير الرياضة الميكانيكية لو كان جات دنيا دنيا. يبارك. ما تعرفوش سير، ما تعرف. لا لا بالك بالك بالك. هم حيقيسونا. معانا خويا مو حاضر معانا. En plein vlog. او يصور. allez. هيا هيلا. Série 5 GT تاع خونا انيس اللي على بالي بلي الفيديو هذا حتشوفه وانت ماكش داخل ارض الوطن. راه هكا. واش تقول له؟ واش تقول له؟ انا باش نقول له كيفاش نقول لهم؟ هكذا. والخرجه هذوك وين نقولوا لهم ولا ما نقولوا لهم؟ Alger Alger. ما كاش. الله يبارك ما شاء الله. عندنا لهنايا série 4، ربي يبارك ما شاء الله. عندنا واش حبينا نديرو نفهمهم برك. 7 6 5 4 3 2 2 1. بصح الان normalement تجي هنا. واش بيك واش بيك؟ Survêtement تاعي شهات القهوة خربها. هاي والله. الله يبارك. VR 6 ما شاء الله. ما شاء الله ربي يبارك. Garantie rapprochement كدا. واش عندنا ثاني عماد؟ Bon عندنا série 2 هذه ثاني VR 6 الخضراء. Série 2 VR 6 تاع الواعر ما شاء الله. فيك jantes aéro ربي يبارك. 6 pouces ما شاء الله ربي يبارك. على بالي بلي ما تحبش، على بالي بلي ما تحبش تبان سما ما ندورش تليفون. كيف الحالة؟ Ça va؟ خسارة عليك. دوك نديرو لك بلاصة ليك مع عندنا VR 6 مليحة، ومن بعد عندنا VR 6 هذه. اه. خدمها مولاها تالمو يحبها. شو شو شو، اسمح لي. نعم. هي مليحه، نهضروا عليها بال détail vidéo. تبرك live نوري لهم برك باللي انا باللي راكو تشوفوا في ال vlog direct، شايف باللي في ال vlog direct. السلام عليكم خوتي. هذا لو كان جات سير تاع sport mécanique. لا، ça fait plaisir، شغل ما تلاقيناش. Ça fait plaisir، المرة الجاية نشوفوا حاجة ما. ان شاء الله. ان شاء الله. فيكم، ربي يوفقكم. ان شاء الله، ان شاء الله. جوز جوز زينو normal. واش قلت لي؟ قلت لك مليحة هذه، نجوزوها فيديو وحده plus de détails. بصح مع نبيل. ربي يبارك. Oui, magnifique. Voilà. شتا هذه اخترع. اسمع، هذه خدمها apparemment خو. يانيس صاحبي مكفى. سمعت؟ اه؟ هذه يخدمها apparemment. ان شاء الله. طولي اللي خدمها bon. هي la couleur صح هايلة ما شاء الله. عندنا série 1 اللي درنا لها فيديو. La page dernièrement فيها ثاني دوزان، الله يبارك، parce que paraît elle est à vendre. Elle est à vendre، شابه d'origine فيها. ما يحشموش، لا ما يحشموا، ما شاء الله، ربي يبارك. Elle est toujours à vendre، série 1 كابريولي مكاور. ومن بعد عندنا حبيبي، الله يعاونك. هذوما صوالحك حبيبي، انا بياميس اعتذر، ما هنا يقطع الصوت. صديق، هذه غيبه. لا طيبك زين. راك داير حاله بصح صديق. ها كان والو شوية بك يا اخو، راك تعرف صديق بنز. استاذ بنز. اصدقاء بنز يا اخو. صدق. بالخميس في الليل حب يسيم واحد 325 كيلو 35. كون والله هنا. هذيك الزرقاء. مع لك النغمة من يسمع. صديق. كنا خارجين ما خلينا يا اخو، واحد يتجرأ على حتى البارح خدمتها. الله يبارك، ما شاء الله ما شاء الله. عندنا لهنا مرسيدس واحدة اخرى وشوية من TDI، ربي يبارك، ليون افار وكاع هم لك les Polo، ما شاء الله ما شاء الله. زينو يعجبني organisé يا اخوي. لا يا زينو غيرك مقنعني، دور شوية زيد شوية هكذا. الله يبارك خونا، 100 ما تبيعش حبيبي. ايه خدت فيها اللوغو ديالي على بيها. دوك نبيعها ب 100 normal. سمعت الاخرى، سمعت الاخرى. وراي الاخرى. ما سمعتش الاخرى. Non، غادي نقولها لك، نقولها لك. En exclusivité. يعني يبيع طوموبيله تاع الناس ويدي 50 مليون فايده. برك سامحني، انت لي ما تسواش كي 50 تدي 70 80 ما درت عليا. لا لا، ربي يبارك ما شاء الله. نزيدو نروحو نشوفو كاين حبيبات اللي هيك. ايامي على بالك نصبح ويدوري ولدي وانا ما اللي يعيط دوكا في التليفون ثاني نزيدو نقولوها له pour la deuxième fois. مصباح ويعيط، مصباح ويعيط. لا لا، ما شاء الله، هاي مات meeting واعر، ربي يبارك. جريناها. شو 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 شو، كيف؟ واش تقول لهم؟ الله يبارك ما شاء الله، الدولة يعطيها الصحة كي درنا. معليش، واش حب يدير؟ واش حب يدير؟ احكي لي عماد، واش حب يدير؟ شوف، كنا نمشوا هكذا à l'aise كيما قالوا السويدي هذاك مرشقين. نمشوا طل فينا Gallardo. الله الله الله. انا جبت اللي مورايا تجبدوا، شريف طاح معاه هكذا، هو غير سمع وحده تاع تسمع شريف. Rupture. يا شريف. Rupture direct. هذاك شغل شاف صارت هكا. ضربها بوحده هذيك هكا، ما فهمتها، لا راح تقوش لا راح droite هكذا démarrer. دوك نحط لكم من لهنايا تاع l'action تاع مع اللومبو. واش خممت؟ واش خممت؟ واش شريف حتسيي معاه؟ بالكثرة. والعفسه اللي نسينا باش نوروها لكم هذاك وين جات Polo WRC. اخونا ريان ربي يبارك ما شاء الله، يقول لك في الجزائر ما كاش les WRC. الله يبارك ما شاء الله. هذا ستروا وخونا زينو. انا جايين نسقسيك معليش، وقتاش باذن الله راح يهديك ربي ونديروا لها فيديو باذن الله ان شاء الله؟ لا اقسم بالله عندك admission فيها بصح نبدلها كاربون خير. كاربون Eventuri ديروا لها admission. نستناو شوف سنينا les jantes ومن بعد سنينا l'habillage ومن بعد سنينا بزاف صوالح. خصنا نبيعو جوزو ان شاء الله. او قال لكم حتى نزيدو نديرو لها admission Eventuri باش نجوزوها نديرو لها فيديو. جات شوية retard وجات في الليل بصح كيما نقول لكم ليا انا افضل série 6 GTI édition 35 ما شاء الله من كلش، côté moteur، côté design، jantes، prépa، كلش. امين بقى على خير خويا في الامان. الله يبارك امين ما شاء الله ربي يبارك الله يحفظك. نهبطوا لتحت امين. هيا راه هاني جاي ما شاء الله. كي نقول لك parmi les meilleures بالك la meilleure ما شاء الله ربي يبارك. GTI édition 35 stock صافي كاع دوزان ما شاء الله. المهم